السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدين قناة جسر الأمل في كل مكان في مصر وفي خارج مصر. قبل ما نتكلم عن أي حاجة لازم نبص حوالينا كويس جدا. اللي مش شايف يبص على ليبيا عشان يفهم يعني ايه كلمة الفوضى ويعني ايه بلد ضيعة. ليبيا سنة 2011 بلد نفط وغاز وفلوس، وكانت من أغنياء الدول في أفريقيا. لكن من يوم ما سقط القذافي البلد دي اتفتحت على مصراعي التدخلات الأجنبية. اللي كان بيهتف هناك للحرية صحى الصبح لقى بلد مقسمة، ميليشيات مسلحة بتتحكم في الشوارع، دول أجنبية بتتدخل وبتدخل وبتخرج براحتها، لا جيش موحد ولا مؤسسات واقفة. والنتيجة الشعب الليبي دفع ثمن غالي جدا، دم، خراب، ومليون تدخل من كل دولة لها مصالح هناك. النهاردة بقت ليبيا ساحة صراع. أمريكا لها نفوذ ومصالح هناك، وفرنسا لها نفوذ ومصالح هناك، وتركيا موجودة هناك، وروسيا موجودة هناك. والأرض اللي كانت بتجمع الليبيين بقت مقسمة بين ميليشيات وقبائل، واللي ماسك السلاح وهو اللي ليه الكلمة. المواطن الليبي العادي البسيط هو الضحية، عايش من غير كهرباء مستقرة، من غير أمان، من غير مستقبل واضح. البلد الغنية اللي كانت المفروض تكون في مقدمة أفريقيا اتكسرت وبقت ملعب لكل القوى الخارجية. وهنا لازم نقف بصراحة ونفكر، هو ده اللي كنا عايزينه لمصر؟ هو دي الطريق اللي ناس ياما بتحاول تجرنا ليه؟ مصر مهما اختلفنا جواها، مهما عندنا مشاكل، واقفة وما فيهاش عندها قواعد أمريكية، وما فيهاش ميليشيات مسيطرة على الشوارع، ما فيهاش تقسيم ولا حروب أهلية. عندنا جيش واحد قوي واقف بيحمي البلد والشعب. اللي بيبص لليبيا النهاردة لازم يحمد ربنا ان مصر ما مشيتش في نفس الطريق. اللي عاوز يجرك للفوضى اسأله، عاوزني ابقى زي ليبيا، ابقى بلد مليانة ميليشيات وتدخلات اجنبية؟ لا والله، مصر اكبر من كده. مصر هتفضل الطريق المستقيم. مصر عمرها ما سمحت ولا هتسمح بقواعد اجنبية على ارضها. مصر هتفضل واقفة بجيشها وشعبها، وهتعدي من كل المؤامرات. شاء من شاء وأبى من أبى، ومن شاء فليكفر ومن شاء فليسلم. لكن الحقيقة قدام عينينا، مصر هتفضل أقوى وهتفضل واقفة وهتفضل دايما قدام أي مؤامرات خارجية واقفة، وهي الدرع الوحيد للعرب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم أحمد العشري من قناة جسر الأمل. اشترك في القناة واعمل لنا لايك وشير علشان صوتنا الصغير ده يوصل لكل مكان. ودام عزك يا وطن.